كاملنا متفقين بلي احسن عيد الكبير هو اللي تيكون في مدينة اكادير، الشعبي وقناوه، اغاني امازيغيه، كاملهم تيكونوا في احتفالات بوجلود بين الماء وبودنا. 2026 واش هيكون هذا الاحتفال من بعد ما تلغى في 2025؟ داكشي اللي غنعرفو في هذا الفيديو. كاملين عارفين الادوار السياحية اللي كيلعبها هذا الاحتفال، بحيث في سنة 2024 اكثر من 10 المليون زائر، منهم سياح اجانب، يعني الناس من المدن المجاورة كيجيو باش يحضروا ويشوفوا هذا الاحتفال هذا. à part على الدور السياحي الكبير اللي كيلعب، فلا عنده دور كبير اقتصاديا وتراثيا، بحيث ان هذه العادات هذه كانوا كيديروها الامازيغ منذ قرون كبيرة. وحافظوا عليها ابناء المنطقة، وكل عام كتزيد تطور. الحاجة الوحيدة اللي ما كيحملوش ابناء المنطقة وهي الناس ولا الدراري اللي كيلبسوا الجلود وتيديروا المكياج مشابهين للبنات. فراه بوجلود جا باش يخلع، ماشي باش يبان زوين كيف ما كيديروا الناس حاليا. تيقولوا الناس القدام ان الجنود الامازيغ كانوا كيلبسوا الجلود ديال الماعز، كيصبغوا وجههم بالاحمر او بالدم ديال الماعز، وكيخرجوا الجنود الرومان باش يخلعوا. خلاصه القول، كاين بزاف تاع الروايات، اين هي فيهم لا صحيحه الله اعلم. الحاجة الوحيدة اللي بيوصل لكم هي انه بوجلود دار باش يخلع. داكشي علاش الا كنتو بغيتو تلبسوا الجلود فحاولوا ديروا شي ماسك اللي كيخلع، شي ماسك اللي يكون ناضي بحال كما تيديروا بزاف ديال الناس. كل عام كنعرفوا احصائيات كبيرة، وكل عام كيرتفعوا هاد الاحصائيات، بحيث 2023 كانوا اكثر من 10000 واحد كيلبس الجلود، 2024 طلعوا حتى للنص، ولاو اكثر من 20000 واحد كيلبس الجلود. باش تلبس لبسه تاع الجلود فراه خاصك بزاف ديال المراحل وفيهم بزاف تاع التماره. داكشي علاش ابناء المنطقة ما كيحملوا حتى شي واحد اللي تيقول لهم الجلود خانزين. الجلود اسيدي ولا لا منين تيجوا فراه كيتغسلوا وكيتملحوا وكيطبخوا وكيتنقاو وتطرش عليهم المزهر مع الورد وبزاف ديال الحوايج باش يكونوا نقيين وزوينين. وفي المراحل الاخيرة فراه كيرشوا عليهم مع الورد، وكاين اللي تيدير الزيت ديال الشعر، وكاين اللي تيدير لهم حتى الشيشوار باش يبان داك الديكور زوين ويكونوا كما تيقولوا بحال الشعر، يكونوا مسبسبين. وفي الاخير كل واحد كيفاش كيفصل، كاينين بزاف ديال الانواع ديال الفصاله، كاين اللي تيدير فراشة، كاين اللي تيدير عروسه، كل واحد اش تيدير، وهادشي غادي وكيتطور. فراه في القديم كان كيلبسوا الناس لتحت ديال الغنمي والفوق ديال العتارس، من بعد ولاو تيلبسوا نص ابيض نص كحل، من بعد ولاو تيلبسوا كلشي ابيض، من بعد ولاو كيلبسوا كلشي زرق. يعني هاد الثقافة ولا التراث هذا فراه غادي وكيتطور. 2026 واش يكون هاد الاحتفال؟ تحياتي كان معكم عمر سيتي. ما تنساوش like وبارطاجوا فيديو مع الدراري اصحابكم، وما تنساوش تزعمونا باش نرجعوا اليوتيوب ان شاء الله. عيد كبير ما بقى لي والو، فيديوهات qualité زوينة. ما تنساوش تقولوا لي كي جاكم هاد ال setup هذا المتواضع، غادي نبدلوه انتم تشوفوا مع les vidéos. نحاول نبارطاجي معكم كلشي في انستغرام، by the way انستغرام تاعي هو هذا، اللي ما ابونيش يدخل تابونا باش نبدلوا هاد ال setup هذا ان شاء الله. كان معكم انور فيتي، الله.